عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. زي ما تعودنا 120 سنة مع سيد الشيخ. النهارده يمكن نتكلم في أول رمضان كده عن موضوع الكلاب، وبعض الناس بيسألني تربية الكلاب حلال ولا حرام؟ أنت ليك عندي اسمع حديث النبي صلوات ربي وسلامه عليه، وعايز تربي كلاب عايز تربي مش عايز تربي براحتك، بس اسمع الحديث الأول وشوف كلام النبي صلوات ربي وسلامه عليه. يقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: من اقتنى كلبا بغير زرع أو ماشية فقد انتقص كل يوم ميزان حسناته قيراطان، والقيراط مثل جبل أحد. من اقتنى أي رب كلب، عندوش زرع، عنده زرع وعنده ماشية ربي، غير كده لا. طيب حديث ثاني يقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: إن الملائكة لا تدخل بيت فيه كلب ولا صورة. الملائكة مش هتخش بيتك. واحد بيقول لي يا عم الشيخ طب أنا هربي الكلب عشان أتاجر فيهم، هبيعهم، يعني هجيب كلب كده ويبيع الولدة بتاعته أو الخلفة بتاعته. قال النبي صلوات ربي وسلامه عليه: ثمن الكلب حرام، ثمن الكلب حرام. ده كلام النبي صلوات ربي، بخلاف بقى زي الجار إلى وهو صوت الكلاب وريحة الكلاب. يقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: سئل عن امرأة تصلي كثير وتصوم كثير ولكن تؤذي جارها، قال هي في النار. ولما سئل عن امرأة لا تصلي كثير ولا تصوم كثير إلا بس 5 فروض والصيام الشهر بتاع رمضان بس بتاعها، ولكن لا تؤذي جارها، قال هي في الجنة. قال هي في الجنة. ليه كده أنت في إيذاء للجار؟ لكن عايز تربي الكلب يكون عندك حاجة من الاثنين: يا ماشية مواشي كتير، يا عندك زرع، عندك فدادين كتير، كده تقتني الكلب. غير كده النبي صلى الله عليه وسلم لم يصرح تربية الكلاب في بيت. أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم. الله يغفر لنا وارحمنا وعافينا واعف عنا وعلى طاعتك أعنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.